وانا كنقولها للجميع، والله يجازيكم بخير، سجلوا هذا الكلام هذا، الله يرحم لكم الوالدين ويعقلوا عليه مزيان. اقسم بالله العظيم انا زاهد في هذا الكرسي، والله ما باغي، اقسم بالله ما باغي. انا تقول لي دابا سي بحالات انا تكون بواحد ماشي بحالاتي. هذه دابا داخل على شهر ما درتش فيديو. دائما تنقول بانه ملي تكون الفرقه في واحد الظرفيه غير مناسبه، الصراحه حنا كجماهير خاصنا دائما نساندوها وما نزيدوش نتحاماو ونطيحوا الفرقه ديالنا اللي هي فريق الرجاء الرياضي البيضاوي لتحت. ولكن من بعد المقابله ديال فريق الرجاء الرياضي البيضاوي والجيش الملكي لقد بلغ السيل الزوبه. فهذا الفيديو غادي نهضر فيه ومن حقنا نهضروا. فقبل ما نكمل اول حاجه السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد. كيف ما هذا نخليكم معنا نطرو ونبداو الحلقه ديالنا. وديما خضراء. شنو دابا شنقولوا العام سالا سعيد. يلا دابا من الصباح حنا تنقولوا الرابعه وتايقين في هذا الجروب هذا شنو هذا الشيء اصاحبي؟ واش هذه هي الفرقه؟ هذه هي الفرقه اللي كانت كتلعب؟ هذا هو الفيزيك اللي كانت كتلعب به الفرقه؟ الفيزيك هذه هي الفورمه اللي كانوا كيلعبوا بها الدراري هادو. 6 ديال المقابلات في البطوله الوطنيه ما كانش فيهم ربح، كاملين غير تعادل. هادشي كيفكرنا بالانطلاقه ديال فريق الرجاء الرياضي البيضاوي في الموسم ديال 2006-2007. ولكن واخا هكا كتبقى لا مجال للمقارنه مع هذيك الحقبه. هذيك الحقبه كانت عندنا مدرسه، كانوا عندنا لاعبين، ولكن للاسف الكره ما دارتش معنا. في هذا الموسم في البطوله الوطنيه وفي العصبه ما قدرناش نحققوا حتى نتيجه ايجابيه من غير التعادل ولا الهزائم. واي واحد متتبع للشأن الرجاوي كيعرف بانه كاينه شي حاجه في الكواليس، ولكن حنا للاسف مازال ما عارفينها شنو هي. واش هاد الاشياء هذه كتخص اللاعبين على اساس بانهم ما مخلصينش؟ واش دايرين الكومبلو على المدرب؟ واش المكتب المسير اللي عنده يد في هاد النتائج السلبيه وما دايرش خدمته؟ هادشي كامل غادي نحاولوا نجاوبوا عليه في هذه الحلقه. واخا الحقيقه الجواب هو مجموعه ديال هاد المشاكل هذه اللي ذكرناهم بالسابق هو اللي كيتخبط فيها فريق الرجاء الرياضي البيضاوي. اول حاجه لاعبين من غير روح قتاليه، من غير روح المسؤوليه. والقميص ديال فريق الرجاء الرياضي البيضاوي كبير عليهم بزاف. جميع اللاعبين من غير واحد جوج ولا ثلاثه ديال اللاعبين، وغادي يجيو الناس وغادي يقول لك حقا ما حقا اللاعبين راه ما مخلصينش. واخا اللاعبين ما مخلصينش راه بالقانون الجديد اللي دايره الجامعه راه غادي تخلصوا اليوم ولا غادي تخلصوا غدا. يعني من الاحسن بانهم يلعبوا اول حاجه على سميتهم ويلعبوا على سميه ديال فريق الرجاء الرياضي البيضاوي. ثاني حاجه واللي هي بالنسبه لي السبب الرئيسي ديال هذه المشاكل اللي كيعيش فيها فريق الرجاء الرياضي البيضاوي اليوم هي المكتب المسير، وعلى وجه الخصوص الرئيس السي عادل هاله. هذا الرئيس هذا اللي بين على انه ما كيمتلكش واحد الشخصيه قويه امام اللاعبين وما كيتحكمش في الفريق، وما قاد يستغل حتى ديك السلطه ديال الرئاسه في توجيه الفريق في السكه الصحيحه. بالعربيه التعرابيت الفرقه كبيره عليه بزاف. خونا كان كيسير باج في الفيسبوك من موراها جاو عطاوه فريق كبير اللي هو قطب من اقطاب الكره المغربيه، والرجاء ما غاديش تستحمل شي واحد نورمالمون اللي عاد غادي يجي غادي يبدا يتعلم فيها التسيير. هذه اول حاجه. ثاني حاجه فريق الرجاء الرياضي البيضاوي ولا اي فريق كبير ما كيتسيرش باك صاحبي. الا بغينا نتائج ولا بغينا الفرقه تكون غاده في الطريق الصحيح راه خاص يكون كل واحد كيتحمل المسؤوليه في المنصب اللي كيشدها، وتكون عنده الكفاءه اللي كتخول ليه بانه يشد هذاك المنصب. راه لا يعقل بان واحد مهندس معماري هو اللي كيتقلد الدور ديال المدير الرياضي في فرقه كبيره بحال الرجاء. وبامكانك اخي المتتبع بانك تخيل معايا واحد اللي اركيتكت هو اللي صادق على الميركاتو ديال اللاعبين، هو اللي صادق على الميركاتو ديال المدربين، وهو اللي كان السبب بانه مجموعه ديال الركائز ديال الفريق بحال محمد المكعازي بحال اسماعيل مقدم بانهم خرجوا فريق الرجاء الرياضي البيضاوي وما قدرناش باننا نجددوا معاهم. وانا الصراحه ما كنظنش واش تقدروا تتفقوا معايا بان واحد اللي كيفهم في لي بلون ديال البني غادي يفهم لك حتى في لي بلون ديال الكره. راه جوج ديال لي دومين مختلفين بزاف. وكيقول المثل عندما يسند الامر الى غير اهله فانتظر الساعه. كخلاصه لهذه المشاكل هذه كامله فريق الرجاء الرياضي البيضاوي كيعاني من مشكل واحد وهو مشكل تسييري. وما كنظنش بان هذا المشكل هذا راه غادي يسالي برحيل عادل هاله ولا غادي يجينا شي رئيس واحد اخر. راه كيف ما قال بورزوق في البودكاست دائما راه ما كاينش شي رئيس اللي غادي يجي وغادي يحط من رزق اولاده. وبذلك الحل ديال هذا المشكل هذا راه هو الاصلاح ديال المنظومه الكرويه المغربيه ككل. راه الصراحه خاص الشركات الرياضيه تفعل. الاخراج ديال الشركات الرياضيه شرط اساسي لانطلاق البطوله. خاص الجمعيات الرياضيه اللي تحولات كشركات رياضيه تكون مخصصه. شنو كنعني بهذا الشيء؟ هي بانه فريق بحال فريق الرجاء الرياضي البيضاوي ولا اي فريق
كيمارس في البطوله الوطنيه خاصو تكون سوسيتي انونيم ويكونوا الاسهم ديالها كيتباعوا في البورصه. هذه هي الخصاصه، وكنظن هذا هو الحل الوحيد اللي يمكننا نتجنبوا به هذه المشاكل التسييريه والمشاكل الماليه اللي كيعانوا منها بزاف ديال الفرق، وعلى راسهم فريق الرجاء الرياضي البيضاوي. حقاش ملي غادي يجي مستثمر وغادي يحط فلوسه وغادي يبغي الرباح مور هذه الفرقه هذه، فانه غادي يوقف على هذيك الفلوس فين كتمشي، وغادي يوقف اصلا على لي زانفيستيسمون اللي كيداروا في الفرقه. ماشي بحال واحد كيسير جمعيه رياضيه يقدر بانه يكون عنده مآرب شخصيه اللي خلاته بانه هو يتولى رئاسه الفريق. فإلا وصلتي معايا حتى لهنايا من الحلقه غادي نقول لك شكرا بزاف. وكيف ما العاده الا عجبتك الحلقه ولا عجبك الكونتوني ما تنساش تخلي معاك شي ابوني، خلي لنا الراي ديالك في التعليقات. ومن هنا حتى الحلقه الجايه غادي نقول لكم تصبحون على واقع اجمل.